طويت ورقة من حكايات النزوح والدمار التي ما زالت تؤرق إخواننا القادمين من المحليات والولايات المختلفة. يحاول إبراهيم عيسى الدحيش تشكيل سفينة بورقة سقطت من خريف سنين مكثها بمدينة الفولة، بشراع يدفعها لتعبر اليم المتدافع الأمواج. لا حاجة للرياح، يكفي أن تحرر من صدرك زفرة حبيسة ليسير المركب نحو المرسى. الحمد لله نحن يعني الآن في فريق الوافدين بمدينة النهوض والمشارك في دورة البناء والتعمير في حي بسنون. الحمد لله يعني لقينا كل التعاون من إخواننا في لجنة التدريب المحلية بقيادة الخبير صلاح الجكام وحسن سليمان آدم، يعني قدموا لنا كل العون، ويعني بدأنا منهم هم يعني ادونا العلامات وادونا الكور، وحتى أتوا معانا في التمارين واشتغلوا معانا. وطبعا دي سمة يعني لجنة التدريب، وطبعا احنا كمدربين يعني قبيلة واحدة، ودائما يعني هدفنا واحد هو تطوير كرة القدم. وكرة القدم هي طبعا تجانس وتلاحم وأخاء بين الأخوان. وطبعا بالنسبة للفريق في الجهاز الفني يتكون من الشخص الضعيف إبراهيم إدريس الدحيش رئيس التدريب المحلية مدينة الفولة، والكوتش محمد عوض الله عروض، والكوتش عمر حسين ولاية، والكوتش عثمان اللمين مدرب حراس. والحمد لله احنا كلنا بنعمل في التناغم. طبعا الآن يعني احنا صراحة يعني نقصنا الكثير يعني من معدات، ومحتاجين لدعم اخواننا في مدينة النهوض والرياضيين خاصة يعني، والمسؤولين في الجهات الرسمية والشعبية. نتمنى انه كلهم يغيفوا معانا حتى يعني يسهر الفريق في دورة بسنون ويظهر بصورة جيدة، وإن شاء الله حيكون فاكهة هذه الدورة بإذن الله تعالى. وكذلك يعني إن شاء الله يعني نقدم المردود طيب في هذه الدورة، وإن شاء الله هو ده التعايش السلمي الآن الناس تعيش في مدينة النهوض. ومظهر الآن يعني إحنا بدينا يا دوب نخش في المجتمع حتى نخرج هؤلاء الشباب من الصدمة اللي هم خاسين فيها. وأتمنى أنه يعني في الغريب العاجل برضو نقدم لمدينة النهوض إن شاء الله على مستوى الأندية، وإذا كان على مستوى المنتخبات. والحمد لله يعني الواحد قادر أنه يقدم كل ما يعني تستفيد منه الرياضة في مدينة النهوض. ونسأل الله يعني لكم التوفيق والسداد، ونسأل الله يعني يوفقكم، ونسأل الله يعني الأمن لوطننا النهوض الصغير، وطننا السودان كله، ربنا يعمنا السلام إن شاء الله. ونفرح أكثر وأكثر معاكم في الأيام القادمة، وتجونا برضو إذا رجعنا الفولة تجونا هناك في بابنوس وفي الفولة وفي زبد وفي نياله وفي الفاشر وفي كل المناطق، يعني نرحب بكم إن شاء الله. دموع ترقرقت على طرف فما كانت لأنامل إلا أن تمحيها، محاولة أن تكذب ما فعله القدر، بأعين اكتحلت بالحزن وقبلة تطلب ابتسامة. فكيف لنا أن نضيء لكم قنديل الأمل؟ وكيف لنا يا وافدون أن ننسيكم ما سببته لكم هذه الحرب من جراح؟